صبوحة. ايه رايك يا ميمس؟ مش ده طلبك يا اخويا؟ طول عمرك صعب تواجه. مسترد مسترد. انا عايزاكوا تاخدوا راحتكوا على الاخر. انت لسه ما شربتش حاجة؟ تشرب ايه يا اخويا؟ هاتيله مروحة. حلوه كده. بالراحه الراجل يا طلعه. لو قلناها بتاخد وقت. واحد واحده كده. والله طب وماله؟ ناخد الدرس من اوله. اسمك ايه؟ انا عيد سعيد. يا طلع يا اخويا بقى العيد الصغير ولا الكبير؟ لا يا بنت ده عيد الام. لا يا اخويا ده عيد اللطافه. ولو جبت لك قطقطه صغيره وعرفت اسمه الثلاثي هتعمل ايه؟ اسمه عيد سعيد رمضان. يلا نطلب السحور بقى. فين مفتون انت وهو؟ انت بتطلعهم عليها ولا ايه؟ اقعد يا باشمهندس. دي الحلو بتاعك. اهدى بس. اقول لك حاجه، انا ليا اخ اسمه شعبان وعادي. ياكس تولعي انت وشعبان بتاعك ده. ولا ايه الموضوع زاد عن حده؟ ايه ده عيب. انا مش عايز اعرف اشكال وافيه زيك انت وهو. انت عيب. الله يحفظك. انا غلطان. انا جيت معاك. كفايه عيب. كفايه عيب. خد كفايه. ايه ده عيب. استاذ سعيد. استاذ سعيد. سعيد رمضان. الله يحرقك.